بسم الله الرحمن الرحيم. أتمنى من الله أن تكونوا جميعا بصحة وعافية وبألف خير بحول الله. نواصل في المحاضرة رقم 2، تقديم تذكرة. ما زلت في تقديم تذكرة بالمعلومات السابقة حتى أضع تهيئة في أذهانكم، أو حتى أذكر من نسي هذه المعلومات، لأنه عندما أصل إلى بدء المحاضرات الجديدة تكونون إن شاء الله متساويين في تلقي هذه المفاهيم. المحاضرة، أولا أعتذر عن المحاضرة رقم 1 لطولها، لأنها أول تجربة كانت لي في هذا الموضوع بهذه الوسائل البسيطة التي أملكها، ولا تتصورون كم وقتا ضيعته وكم جهدا بذلته حتى وصلت إلى تلك الصورة التي في الواقع أنا غير راض عنها تماما، ولكنها أحسن من لا شيء. هذه المرة سأغير الطريقة، ربما تكون أحسن، وهي أنني كتبت المعلومة مسبقا وسأقوم فقط بشرحها، لأن المرة الماضية لم أتمكن من إيجاد وضعية كيف أصور وأكتب في نفس الوقت. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. نبدأ إذن المحاضرة رقم 2، تحليل عقدي. نزلت في مراجعة عموميات. أول شيء ننبه إلى المعلومات التالية: إذا كان إكس عدد حقيقي، فإنه لا فرق بين إكس مربع والقيمة المطلقة لإكس مربع، بينما إذا كان زاد عدد عقدي فإن زاد مربع لا يساوي طويل زاد مربع، لأنه إذا كتبنا زاد بالشكل الجبري إكس زائد إيكغيك، فإن الطويلة هي إكس مربع زائد إيكغيك مربع تحت الجذر، كما رأينا في الحصة الماضية في المثلث القائم. وبالتالي عندما نربع الطرفين هنا نحصل على طويل زاد مربع يساوي إكس مربع زائد إيكغيك مربع، في حين أنه لما قم بتربيع زاد إكس زائد إيكغيك مربع، قم بالتربيع هذا القوس تربيع عادي، مربع الأول إكس مربع الثاني إي إيكغيك مربع، وحيث إي مربع هو ناقص 1 تعطيني ناقص إيكغيك مربع، والزائد ضعف الأول في الثاني 2 إي إكس إيكغيك. وتلاحظون أن هذه العبارة لا تساوي هذه العبارة وضوحا. نمشي إلى الملاحظة رقم 2، أن الجذر التربيعي لأي عدد حقيقي موجب هو قيمة موجبة. بحل هذه المعادلة إكس مربع تساوي 4، حيث إكس عدد حقيقي، فنكتب عادة أن الحل هو إكس يساوي زائد ناقص 2، أو الحلول، لأنه عندما نربع 2 تعطيني 4، وعندما نربع ناقص 2 تعطيني 4، لأن إكس مربع تساوي 4 نجذر الطرفين، جذر الأربعة تساوي زائد 2 كما أشرنا سابقا، وجذر إكس مربع هي لا تساوي إكس، وإنما هي القيمة المطلقة لإكس، فنحصل على القيمة المطلقة لإكس تساوي زائد 2. فإذا من أين جاءت هذه الإشارة زائد ناقص هنا؟ جاءت من تعريف القيمة المطلقة، لأنه الآن نحذف القيمة المطلقة لإكس تساوي 2. تعريف القيمة المطلقة هو زائد إكس لما إكس موجب، وناقص إكس لما إكس سالب. إذن نعوض القيمة المطلقة بزائد أو ناقص إكس، فلما نضرب الطرفين في إشارة الإكس تساوي، إذا كان إكس موجب تعطيني هنا إكس يساوي 2، وإذا كان إكس سالب القيمة المطلقة تعطيني ناقص إكس،
نضع ناقص إكس هنا. إذا ناقص إكس تساوي 2، بضرب الطرفين في إشارة ناقص نحصل على إكس يساوي ناقص 2، وبالتالي نأتي لإكس زائد ناقص 2. فإذا في حلول معادلات هذا التجذير اللي دائما نكتب زائد ناقص، فهو لا يأتي من الجذر التربيعي للعدد 4 ولا العدد الموجب. نبدأ الآن في تذكرة بعنوان المتتاليات والسلاسل العقدية. المتتالية العقدية هي متتالية Zn حدودها عدد عقدي. إذن هو نفس التعريف الموجود في R، يعني هي تطبيق من مجموعة الأعداد الطبيعية نحو المجموعة C، مقابل كل عدد طبيعي بصورته الذي نرمز له بZn. فالفرق بين المتتاليات العددية التي تعلمتها سابقا في R والمتتاليات العقدية فقط أن الحدود هنا هي عدد عقدي، وبالتالي فكل عدد عقدي سيكتب بالشكل الجبري بهذه الصورة ويكتب بالشكل الأسي. هذا هو الفرق، هذه الفائدة الجديدة التي ستضاف إلى المتتاليات العقدية. السلسلة العقدية هي السلسلة نرمز لها بنفس الرمز الذي استعملته من قبل، مجموع زد ان من صفر زائد لا نهاية ولا ان أكبر أو يساوي صفر، هي سلسلة حدودها أعداد عقدية. إذن هذا هو الفرق بين المفهومين. نتكلم على التقارب أو نذكركم بالتقارب. تقارب متتالية عقدية، إذا كانت زد ان متتالية عقدية فإن كل عنصر زد ان ينتمي لسي، ومنه زد ان سيكتب بالشكل ثنائية حسب تعريف العدد العقدي، ولكن ليست ثنائية اكس إيكغيك، وإنما ثنائية اكس ان إيكغيك ان، لأنه هنا زد يتغير بدلالة ان. فلو تكتبون زد ان يساوي اكس إيكغيك فقط ترتكبون خطأ فادح، وهو أن تصبح زد صفر زد واحد زد اثنين زد ثلاثة زد أربعة زد ان كلها متساوية لأنه تساوي اكس إيكغيك. لذلك نكتب الثنائية اكس ان إيكغيك ان حتى إذا أعطينا لآن هنا قيمة يكون العدد يختلف عن الأول، ان صفر اكس صفر إيكغيك صفر، الآن واحد اكس واحد إيكغيك واحد، الآن ثلاثة اكس ثلاثة إيكغيك ثلاثة، وهلم جر. ونكتب هذه الثنائية كما برهنت لكم في الدرس الماضي على شكل جبري اكس ان زائد إيكغيك ان، حيث اكس ان هو الجزء الحقيقي للعدد العقدي زد ان، والإيكغيك ان هو الجزء التخيلي للعدد العقدي زد ان. فإذا كتبنا زد كعدد عقدي بشكل جبري فنقول أن المتتالية زد ان متقاربة نحو العدد زد إذا وفقط إذا كانت النهاية زد ان عندما ان تسعى ما لا نهاية هو يساوي زد. كلمة هذا الحرف الذي أنفرد بكتابته في الواقع إذا وفقط إذا، الجملة الأصلية هي إذا وفقط إذا. البعض يكتب إذا وإذا فقط، والبعض يكتب الشرط اللازم والكافي، والبعض يكتب إن هذا الأمر يكافي. رياضيا نستعمل هذا الرمز، ولكن هذا الرمز إذا بحرفين في الواقع أنا استخرجته من أن كل الكتب الإنجليزية تكتب if and only if، إذا وفقط إذا، تكتب if بحرفي if. فقلت لماذا لا أستنتج اختصارا بنفس الطريقة لجملة إذا وفقط إذا. فإذن هذا الحرف إذا بحرفي ألف، إذا وفقط إذا، تحقق التعريف التالي: نجد كل إبسلون موجب، يوجد عدد طبيعي وعادة يتبع الإبسلون فقط أو يعطى بدلالة الإبسلون، بحيث مهما كان ان من الأعداد الطبيعية فإنه ابتداء من رتبة معينة ان كبير، عندما ان تبدأ من ان كبير فإن زد ان ناقص زد بالقيمة المطلقة أقل من إبسلون. نفس التعريف المتتالي الحقيقي، فقط هنا أن الحدود أعداد عقدية.
وهذا الشرط هذا هو نفسه في المثلثات الحقيقية، يعني أننا نبدأ في التأكد من صحة الشرط من رتبة معينة، لأن هناك نظرية تقول إهمال عدد منتهي من الحدود الأولى لا يؤثر على تقارب متتالي. نعطي نظرية الأولى. أولا، المتتالية زد أن متقاربة نحو زد يكافي الشرط لازم وكافي أن المتتالية الحقيقية إكس أن متقاربة نحو إكس، والمتتالية الحقيقية زد أن متقاربة نحو إيكغيك أن متقاربة نحو إيكغيك. يعني نرجع هنا الشرط لازم وكافي. حتى تتقارب هذه الزد أن نحو زد لازم الجزء الحقيقي إكس أن يتقارب نحو الإكس الجزء الحقيقي، والجزء التخيلي إيكغيك أن يتقارب نحو الجزء التخيلي إيكغيك أن. شرط لازم وكافي. الشرط الثاني من النظرية أن زد أن تكون متتالية لكوشي أو متتالية كوشية إذا وفقط إذا يكافي أن المتتاليتان الحقيقيتان إكس أن وإيكغيك أن لكوشي. نرجع هنا أن زد أن تكون لكوشي إذا كان الجزء الحقيقي والجزء التخيلي كل منهما لكوشي. البرهان ينتج فقط من الخاصية الهامة جدا هذه التي أثبتها لكم في الدرس الماضي، وقلت لكم بأنها تستعمل بقوة في الكلام اللاحق، حيث أن الإكس والإيكغيك هما الجزء الحقيقي والتخيلي لزد. لأن نريد أن نثبت التكافؤ، فنكتب زد أن ناقص زد تساوي إكس أن ناقص إكس زائد إيكغيك أن ناقص إيكغيك. أي أن الفرق بين هنا نقول زد أن، نكتب زد أن بشكل جبري وننقص زد أن بشكل جبري، فيأتي إكس أن ناقص إكس الجزء الحقيقي مع الحقيقي، نخرج إي عامل مشترك نحصل على إيكغيك أن ناقص إيكغيك. إذن نحصل على هذه العلاقة. ونفس الشيء بالنسبة لزد أن ناقص زد أم، نكتب زد أم بشكل جبري ناقص داخل قوس زد أم بشكل جبري، حيث في زد أن إكس أن زائد إي إيكغيك أن، والزد أم إكس أم زائد إي إيكغيك أن. نطرح طرح عادي الجزء الحقيقي من الحقيقي ونخرج الإي عامل المشترك بينهما، فنحصل على هذه الكتابة. إذن نرجع إلى، وبالتالي نأتي إلى الجملة الأولى. أولا، القيمة المطلقة حسب الخاصية اللي ذكرتها قبل قليل، القيمة المطلقة لأي عدد عقدي هو دائما أكبر ويساوي صفر، لأنه الجذر التربيعي للجزء الحقيقي مربع زائد الجزء الخيالي مربع موجب على الدوام. وهذا العدد يلعب دور زاد، جزءه الحقيقي هو هذا وجزءه الخيالي هو هذا. فإذا القيمة المطلقة لهذا الزاد أصغر أو يساوي من القيمة المطلقة للجزء الحقيقي زائد القيمة المطلقة لجزئه التخيلي، أصغر أو يساوي جذر 2 في القيمة المطلقة لزد نفسه. ونفس الشيء بالنسبة إلى العبارة الثانية. ومن هاتين العبارتين تنتج النظرية 1 و 2، لأنه ركزوا معي جيدا راح نبرهن الآن شفهيا التكافؤ. نفرض أن زد أن متقاربة نحو زد. نقول إذا كانت زد أن متقاربة نحو زد ونريد إثبات أن الإكس أن تتقارب نحو إكس وإيكغيك أن تتقارب نحو إيكغيك. فإذا التكافؤ هذا في اتجاهين. إذا فرضت صحة هذه العلاقة الأولى ونريد الوصول إلى العلاقة الثانية، إذا راح نفرض أن زد أن تتقارب نحو زد ونريد الوصول هنا. فانتبهوا هنا، لما نفرض أن زد أن تؤول نحو زد فهذا الفرق يؤول إلى الصفر.
لأن زد أن تقترب من زد، نهاية زد أن هي زد تساوي زد، هذا المقدار يؤول للصفر. فنحصل على أن مجموع عددين موجبين أكبر أو يساوي صفر وأصغر أو يساوي قيمة تؤول للصفر، فإذا هذا المجموع يؤول للصفر. هذا المجموع يؤول للصفر، وبما أنه جمع يؤدي إلى أن الأول يؤول للصفر والثاني يؤول للصفر. إذن الأول يؤول للصفر تعني أن الإكس أن تؤول للإكس، والثاني يؤول للصفر تعني أن إيكغيك أن تؤول لإيكغيك. نأتي إلى الحالة العكسية. راح نبدأ من أن هذا الشرط صحيح ونريد الذهاب هنا. إذا فرضت أن الإكس أن تؤول للإكس وإيكغيك أن تؤول لإيكغيك، في هذه الحالات نبدأ من هنا. إكس أن تؤول لإكس معنى هذا يؤول للصفر، إيكغيك أن تؤول لإيكغيك معنى هذا المقدار يؤول للصفر. فنأتي إلى هنا، زد أن ناقص زد أكبر أو يساوي الصفر، وأصغر من مقدار يؤول للصفر فهو يؤول للصفر. إذا زد أن تؤول إلى زد. وبنفس الطريقة العلاقة الثانية، بنفس الطريقة نأتي إلى العلاقة الثانية. إذن تقارب سلسلة عقدية. تقارب سلسلة عقدية نقول عن السلسلة العقدية مجموع زد أن أكبر أنها متقاربة إذا وفقط إذا كانت متتالية المجاميع الجزئية أس أن، حيث الأس أن تكتب بهذا الشكل، مجموع منتهي من صفر الآن متقارب. وفي حقيقة الأمر أنه لا يوجد أي كلام عن حاجة اسمها دراسة السلاسل، لا يوجد. نحن نسمي هذا المجموع غير المنتهي السلسلة، ونضع نقطة أو السطر نقول عن هذا الكائن أنه متقارب إذا كانت هذه المتتالية التي تسمى متتالية المجاميع الجزئية متقاربة. وعندئذ لما نجد هذه المتتالية متقاربة ونهايتها تساوي L، نرجع هنا نقول إذن السلسلة متقاربة ومجموعها يساوي L، ونكتب هذا المجموع يساوي L. أما تلك النظريات التي تتكلم عليها إذا كانت مجموع زد آن ومجموع زد فتح آن متقاربتين فإن مجموع السلسلة متقاربة، هذا الكلام هو عبارة عن نتيجة لهذه النظر، لهذه التعريف، راهو نتيجة فقط. لم يريدون الكتاب أن يضيعوا لكم الوقت في العودة كل مرة إلى المتتاليات. إذن شيء مهم جدا لدراسة أي سلسلة نسميها سلسلة نضع نقطة أو السطر، نذهب إلى دراسة هذه المتتالية مجموع فيها منتهي ك من صفر الآن، وهنا آن من صفر ما لا نهاية، أي أنه إذا كانت المتتالية أس أن متقاربة وكانت نهايتها آل، قلنا إن السلسلة العقدية هذه متقاربة ومجموعها هو آل، أي أن نكتب المجموع يساوي آل، لأن كلمة متقاربة كمتتالية ما معنى تقبل نهاية، ومجموع السلسلة غير منتهية نقول متقاربة ما معنى هو مجموع، فنقول عنده قيمة، له قيمة يقبل قيمة محددة ووحيدة، هذا هو معنى متقارب. وحيث أن نرجع الآن، وحيث أن الأس آن كمجموع منتهي نكتب زد آن بشكل جبري، عندئذ يصبح عندي حق نوزع المجموع داخل القوس لأن المجموع منتهي. أما إذا كان المجموع هنا من صفر زائد لا نهاية ليس لنا الحق في توزيع المجموع حتى نثبت أن السلسلتين متقاربتين، لأنه إذا كانت إحداهما متقاربة والأخرى متباعدة فلما توزع المجموع لا تحصل على نتيجة، تكون قمت بخطوة خاطئة فقط. إذا رمزنا وكتبت هنا حتى نؤكد وزعنا المجموع لأنه منتهي، نقصد هذا المجموع،
إذا رمزت لهذا الجزء الأول بأس فتحة أن، الجزء الثاني بأس فتحتين أن، تلاحظوا أن هذه متتالية مجاميع جزئية للسلسلة الحقيقية إكس كا، حيث كا يبدأ من صفر ما لا نهاية. فإذا خديت السلسلة الحقيقية مجموع إكس كا، كا يبدأ من صفر ما لا نهاية، فإن هذا هو عبارة على المتتالية المجاميع الجزئية لها. ونفس الكلام بالنسبة لهذه. فإذا رمزنا بأس فتحة وأس فتحتين كما سبق، فإن الأس أن تصبح أس فتحة أن زائد أس فتحتين أن، يعني المتتالية العقدية هي كتبناها بشكل جبري. وحسب العبارة واحد من النظرية السابقة، فإن تقارب أس أن يكافي تقارب كل من أس فتحة وأس فتحتين، وهذا يكافي بدوره حسب تقارب السلسلة عقدية مادام هذه المتتالية المجاميع الجزئية متقاربة، فالسلسلة المقابلة لها متقاربة، وهذه المتتالية متقاربة، السلسلة المقابلة لها الحقيقية متقاربة. إذن السلسلتين الحقيقيتين متقاربتين. وعليه نستنتج النظرية التالية: نظرية ليكن زد أن عدد عقدي مكتوب بشكل جبري، عندئذ لدينا تقارب سلسلة عقدية يكافي تقارب سلسلتي الأجزاء الحقيقية والأجزاء التخيلية. يكافي، شرط لازم وكافي. يعني إذا كانت العقدية متقاربة فإن السلسلتين الحقيقيتين للأجزاء الحقيقية والأجزاء التخيلية متقاربتين، والعكس صحيح، متقاربتان. وهنا نحن في الحقيقة في دراسة السلاسل العقدية على العموم تكون دراسة صعبة، ولهذا نفر من دراسة السلاسل العقدية إلى دراسة السلاسل الحقيقية للأجزاء الحقيقية والأجزاء العقدية لها. ومن قال لكم أن الهربة لا تسلك حتى في الرياضيات؟ حتى في الرياضيات الهربة تسلك. نصطدم بفكرة تكون صعبة، نهرب إلى الأجزاء الحقيقية والتخيلية، وهنا تستطيعون أن تستعملوا كل النظريات التي تعرفونها سابقا في دراسة السلاسل الحقيقية كلها. نعطي مثال دراسة تقارب السلسلة العقدية التالية: إي أن لوغاريتم أن أكبر يساوي 2. رأينا سابقا أن الإي هو عبارة على ثنائية 0 1، أي أنه الشعاع ينطبق على المحور إيكغيك وطوله يساوي 1. فنريد إذن الإي يقع على محور العينات، وفي نفس الوقت طوله يساوي 1، لأنه وحدة القياس على المحور التخيلي أو إيكغيك. إذن الشكل المثلثي العام للعدد العقدي إي، زاوية الإي هي بي على 2، فإذن الإي سيكتب بالشكل طاولة إي الزاوية بي على 2 زائد 2 كا بي إي كما رأينا سابقا. وطاولة الإي هي 1 لأنها الجذر التربيعي، لأنها طاولة الإي. لماذا تساوي 1؟ لأن الإي الإكس تاعو 0 والإيكغيك نتاعو 1، فطاولة هذا العدد العقدي هي الجذر التربيعي لإكس مربع زائد إيكغيك مربع اللي هي 1، فبالتالي طاولة الإي هي 1. إذن نحصل على، وبالتالي إي أس أن بالتعريف أن الإي أس أن أن الإكسبونسيال أس ألفا كي نرفعو الأس أن تكون أن في الأس. هذا المقدار هو إي إكسبونسيال إي تيتا، هذه اللي داخل قوس كامل هو عدد حقيقي، فنسموه تيتا يعطيني كوسينس تيتا زائد إي سينس تيتا حسب ما رأينا سابقا. وبالتالي نقسم الطرفين على لوغاريتم أن وهو غير معدوم،
لأن الآن أكبر تساوي 2 اللي موجودة عندنا في السلسلة تعطيني هذه العبارة. فيصبح عندي هذه الكتابة تاع إي أن على لوغاريتم مكتوبة من الشكل إكس أن زائد إيكغيك أن. إذا رمزنا لهذا المقدار بإكس أن وهذا المقدار بإيكغيك أن نحصل على إكس أن زائد إيكغيك أن. وعليه وحسب ما تقدم وحيث أن الإكس أن والإيكغيك أن متقاربتين وضوحا، السلسلة لما ندخل الآن المجموع من الطرفين أنا أحتاج إلى مجموع هذه السلسلة إي أن لوغاريتم أن مجموع أن أكبر أو يساوي صفر. ندخل المجموع هنا مجموع هنا، هذه متقاربة وهذه متقاربة أظن حسب مقياس اسمه دالامبير، حدود موجبة، الحد العام إلى الصفر، متناقصة إلى آخره، 3 شروط. وعليه فإن هذا المقدار متقارب. لاحظوا هذه السلسلة البسيطة لو كنا ندرسها منفردة أنا لا أعرف فكرة كيف أدرسها منفردة، ولكن عندما قمت بالهروب إلى الأجزاء الحقيقية والأجزاء التخيلية للحد العام زائد أن حصلت على نتيجة بوضوح. ملاحظة هامة، رأينا في السلاسل الحقيقية أنه إذا كانت في مجموع في أن ومجموع أن والسلسلتين حقيقيتين أي حدودهما أعداد حقيقية فإن يكون لدينا ما يلي. إذا تحقق هذا الشرط أنه مهما يكون أن تكون عندي أن أصغر من في أن وذات حدود موجبة، عندئذ إذا تقاربت السلسلة تاع في أن يؤدي إلى تقارب السلسلة تاع أن. إذا كانت هذه متقاربة فإن هذه متقاربة، هذه نظرية. وإذا كانت سلسلة أن متباعدة فإن السلسلة في أن متباعدة. إن هذه النظرية لا تنطبق في السي، لأنه لا يمكن كتابة ببساطة زد أن أصغر يساوي زد أن، لأن الأعداد العقدية ليست مرتبة بهذا المفهوم أصغر. ولكن يمكن تطبيق النظرية السابقة على الأجزاء الحقيقية والأجزاء التخيلية لزد أن وإيكغيك أن. يعني إذا كتبت زد أن هو إكس أن زائد إيكغيك أن، وكتبت إيكغيك أن هو إكس أن زائد إيكغيك أن، فيمكن أن أقارن سلسلة الأعداد الحقيقية إكس أن وإيكغيك أن من هنا بنفس هذه النظرية. ويمكن أن أقارن الأجزاء التخيلية إيكغيك أن وإيكغيك أم بنفس النظرية. ننتقل الآن إلى التوابع العقدية. نكلمكم على 3 أشكال وهي مهمة جدا تركزوا فيها جيدا لنستعملها فيما بعد ولن نعود إلى ذكرها. أولا لدينا التابع عقدي ذا متغير عقدي. التابع العقدي بمتغير عقدي يجب أن يكون معرف من السي نحو السي، حيث نقابل كل زد عقدي بصورته أوميغا عقدي، فنقول تابع عقدي لأنه ينتمي للسي بمتغير زد عقدي لأن المتغير ينتمي للسي. فهو اسم على مسمى. فإذا كتبنا زد هو ثنائي إكس إيكغيك كعدد عقدي، فإن الأف زد بصفته عددا عقديا سيكتب على الشكل الجبري. يهمنا هنا في كتابة التوابع العقدية يهمنا كثيرا الشكل الجبري، لأن الشكل الأسي يدخل في هندسة اسمها هندسة ريمان، وبالتالي هو يمثل سطوح في الفضاء، وتحصل على أن المماسات للسطوح هي سطوح، والأمر يكون معقد للغاية لا يدخل في دراستنا. لذلك سنكتفي بكتابة الشكل الجبري فقط لتابع عقدي. فإذا باعتبار الأف زد هو تابع عقدي ينتمي للسي، فهو يكتب على الشكل ثنائية
يكتب على شكل جبري ويكتب على شكل أسي، نفس فكرة العدد العقدي. وقلت لكم في الحصة الماضية إن خواص العدد العقدي نطبقها تماما حرفيا على التوابع العقدية والسلاسل العقدية والتكامل العقدية وهلم جرا. فلكن لما نجي نكتب الآن نقول إذن اف زاد يكتب على شكل جبري عنده إكس زائد إيكغيك، نقول بما أن الزاد راه تابع لإكس وإيكغيك فيجب على الجزء الحقيقي للأف أن يكون تابعا لإكس وإيكغيك، ويجب على الجزء التخيلي للأف أن يكون تابعا لإكس وإيكغيك، لأنه من غير المعقول أن يكون زاد هنا يتبع إكس وإيكغيك ونأتي هنا إلى الجزء الحقيقي ونضعه تابع لإكس فقط أو لإيكغيك فقط، من غير المعقول. ولكن فيما بعد لما نكتب الأف زاد ويظهر هذا الأو إكس تابع لإكس فقط وتنعدم الإيكغيك فيه فلا بأس، وهو الشكل الجبري لأف زاد، حيث أو إكس إيكغيك هو الجزء الحقيقي وفي إكس إيكغيك هو الجزء التخيلي للأف، نفس الرموز السابقة. حيث هذا الأو إكس إيكغيك الآن عندي الإكس إيكغيك حقيقيا، إذن راح نقول إن التابع أو يصبح معرف على ار تربيع نحو ار، حيث يرفق بكل ثنائية إكس إيكغيك صورتها، ونفس الشيء بالنسبة لفي إكس إيكغيك. إذن هنا تابعين بمتغيرين حقيقيين، ولذلك أنصحكم بمراجعة التوابع الحقيقية ذات المتغيرين الحقيقيين بسرعة. راجعوا فقط بعض الخواص كالمشتقات الجزئية، لأن التابع اللي فيه متغيرين أو أكثر لا نتكلم عن مشتقاته وإنما نتكلم عن المشتقات الجزئية فيه، فراجعوا فقط المشتقات الجزئية، وإذا كان تابع في أكثر متغير كيف نقوم بالمشتقات الجزئية. نعطي مثال، نكتب اف زاد يساوي زاد مربع زائد ربع، فبما أن زاد عقدي راح نكتب زاد على شكل جبري، ومنه يصبح أوميغا يساوي زاد مربع زائد ربع، إذن مربع زائد ربع. نربع هذا القوس بشكل عادي، مربع الأول زائد ضعف الأول في الثاني زائد مربع الثاني زائد ربع، نحصل على هذا. وبالمطابقة إذن الجزء الحقيقي للأف زاد هو هذا، والجزء التخيلي إذن الجزء الحقيقي للأف زاد هو هذا، والجزء التخيلي هو هذا. إكغيك لاحظوا في إكس إكغيك تظهر بدلالة إكس إكغيك. تنبيه هام، إن الكتاب اف إكس إكغيك هنا قوس عادي ليس مربع، قوس عادي، هنا قوس عادي. إن الكتابة هذه تعني حيث إكس إكغيك حقيقيين أن اف تابع ذا متغيرين حقيقيين إكس وإكغيك، أي أنها تعني أن الأف يكتب من ار مربع نحو مجموعة أخرى قابل كل ثاني إكس إكغيك بأف إكس إكغيك، بينما التابع العقدي اف ذا المتغير العقدي زاد نكتبه اف زاد، وحيث زاد هو ثنائية إكس إكغيك وليس زاد يساوي إكس فاصل إكغيك، زاد هو ثنائية. فإذا حذفنا القوس هنا تصبح الكتابة ربما كتابة بدون قوس ربما تعني أن زاد يأخذ القيمة إكس ثم يأخذ القيمة إكغيك، ولكنها ليست ثنائية. إذن كي نعوض زاد بتعويض زاد بما يساويه في عبارة الأف، نكتب أف لزاد داخل قوس يساوي أف، نترك القوس الأول ونعوض زاد بقوس ثاني، زاد لا يساوي إكس وإكغيك بهذا الشكل. فإذا في العقدي لا يمكن أن نعوض زاد بهذه العبارة،
وإنما نعوض بقوس. فلما نعوض زد هنا بقوس يصبح الآف هو قوس وقوس ثاني إكس إكغيك. إذن يمكن كتابة التابع العقدي بهذا الشكل، بينما هذه الكتابة هي تابع بمتغيرين حقيقيين. فهذه الكتابة وهذه الكتابة غير متساويتين، فحذاري حذر. هناك البعض يكتبون FZ وعوضوا بهذه القيمة ويواصلوا الحديث على أساس أنه تابع عقدي ذا متغير عقدي، وهو ليس صحيح. حذر، إن هذه الأشياء البسيطة التي نهملها هي اللي تعمل لنا مشاكل كبيرة في طريق العمل تاعنا. وأحذركم وأنبهكم إلى الانتباه إلى الأشياء البسيطة. إذن هذه الكتابة F وبقوسين لإكس جريك تعني تابع عقدي، بينما هذه تعني تابع بمتغيرين حقيقيين فقط. إذن FZ، إذن يمكن كتابة التابع العقدي FZ بالشكل F قوسين إكس جريك وليس بالشكل هذا. حذاري من الخلط بينهما، حذاري من الخلط بينهما. إذن نمشي ثانيا إلى التابع العقدي ذا المتغير الحقيقي. تابع عقدي ولكن بمتغير حقيقي، هو نعرفه بالشكل التالي: يبدأ من R يصل إلى C، حيث أوميغا يساوي Fx، حيث Fx هو عقدي ولكن المتغير هو حقيقي. في هذه الحالة فإن ال Fx عدد عقدي وهو تابع لإكس فقط، وليس كالحالة رقم 1 التي في FZ تابع لإكس وإيكغيك. إذن فإن ال Fx في هذه الحالة أو الأوميغا يكتب بشكل جبري جزء حقيقي زائد إي جزء تخيلي، ولكن يجب على الجزء الحقيقي والجزء التخيلي في هذه الحالة أن يكون تابعين لإكس فقط، لأن المجهول الأساسي للآف هو إكس فقط، أي أن الجزئين الحقيقي والتخيلي لFx يجب أن يكون تابعان إكس فقط. ونكتب كما فعلنا سابقا: الجزء الحقيقي للآف هو F1 والجزء التخيلي للآف هو F2. نعطي مثال: يكون إكس عدد حقيقي ونكتب Fx يساوي إكس مربع، فإذا هذا تابع عقدي بمتغير حقيقي. الجزء الحقيقي F1 غير موجود، إذن فهو 0، والجزء التخيلي F2 هو إكس مربع. هذه المعلومات البسيطة. لماذا أركز عليها وأتعب في نفسي وأذكركم بها؟ لأنني أعرف تماما مدى خطورة استعمال هذه الأفكار لاحقا. ثالثا، التابع الحقيقي ذا المتغير الحقيقي هو تابع معرف بالشكل التالي. لاحظوا مليح العنوان اسم على مسمى: تابع حقيقي بمتغير عقدي. فلما نقول تابع حقيقي معناه ال Fx ال Fz تاعي يجب أن ينتمي ل R باش نقول تابع حقيقي، أي أنه يقع داخل مجموعة الأعداد الحقيقية. ذا متغير عقدي أي أن المتغير نتاعو يجب أن ينتمي إلى C. فنترجم هذا العنوان، نكتب F من C ل R، حيث نقابل كل متغير عقدي بصورة FZ، ولكن FZ يجب أن يكون حقيقي. في هذه الحالة FZ حقيقي، وبالتالي فإن جزءه التخيلي يجب أن ينعدم، لأنه لو كان ما ينعدمش الجزء التخيلي لآف هذا الكلام يصبح فيه تناقض. إذن نكتب أوميغا يساوي FZ
يساوي أو إكس إكغيك وفي تساوي صفر. لاحظوا هنا أن الأف زد يكتب بهذا الشكل. أولا لأن الجزء الحقيقي والجزء التخيلي فيه تابعين لإكس وإكغيك، لأن زد عقدي، لأن زد يتبع إكس إكغيك، وبالتالي اف زد في هذه الحالة يكتب بهذه الصورة فقط، وليس اف اكس أو اف إكغيك. إذن اليوم لم أطيل عليكم في هذه المحاضرة، لأن البعض نبهوني وكثر الله خيرهم أن الأولى كانت مطولة، وأنا قدمت اعتذار لأنها كانت أول تجربة، وكنت أكتب وأتكلم وأراقب الوسائل البسيطة التي أستعملها، فلم أتمكن من التحكم في الزمن. شكرا لكم، وأتمنى لكم التوفيق إن شاء الله، وإلى المحاضرة القادمة.